يسعى جاهدا بأن ملابسه مرمية على الأرض وعلى أوراق الدعاية. من هذا؟ عبد الرزاق. تمام. قام بوضع استراتيجية وآلية لكي يصطنع خزنة للحفاظ على ممتلكاته وأمتعته. الشنطة هذه حوالي شهر زمن لم تصل إلى نصف الإنتاج حقها، ولم نستطيع شراء حتى مفصلات للشنطة. الأخ الثروب، من خلال معرفتك بالموقع وعملية البحث والاستقصاء إلى هذه الشنطة، كم يبلغ طول هذه الشنطة؟ وضح لنا الأمور التي يتم فيها الطول والعرض والارتفاع، وما هي أقسام الخزانات التي يتم فيها وضع البدلات. الشنطة هي متواضعة، صنعت من الحديد المجلفن، ويصل طولها ويصل طولها حوالي متر، وارتفاعها 60 وعمقها 40 فقط. دشنت هذه الخزنة لأقسامها 3 الأدراج، لكنها لم تكتمل. ما هي الأسباب؟ مما يدل على أن مشروعه لن يكتمل. ما هي الأسباب التي أدت إلى عدم إكمال هذا المشروع في وجه نظرك، وأنت من أحد الباحثين في هذه الورشة؟ لأسباب عدة. وما هي هذه الأسباب؟ ناهيك عن الأسباب الأساسية التي لم يتوفر فيها أقسام الحديد. الأسباب الأساسية نقول الأزمة النارية التي حقت بالأخ عبد الرزاق. ثانيا عدم الاهتمام من قبل فؤاد الدراحي بإنجاز العمل. إنجاز هذه الخزنة. يكرر الزيارات، هل يقوم مالك الورشة فؤاد الدراحي بإعطائكم الإذن لخوض هذه المعركة والتي يتم فيها تصليح الشنطة؟ والله كلما بدينا بتنفيذ هذه الشنطة أجل قطعنا ذا وحولنا إلى مركز ثاني، إلى شغل ثاني. جميل بالي. كمل يا عمي عبد الله، ما يجي. نقول بارينجات بس. قول لنا كذا بس كذا قطر يلا. هذا كان تجي 2000 ريال بس، والله انها ب 1500 بس علشان 2000 ريال مع الشحن مع كل. هذا عدو. أنا مكهرب أحكي خلاص. لا داعي لإكمال النقاش كون أننا نخوض في هذه المعركة والتي يتم فيها صراع عبد الرزاق أصلا ماليا وعقليا تجاه الدراحي. معركته الآن هي اقتصادية اقتصادية بما تحمله الكلمة من معنى. فهو يريد أن يحسن وضع المعيشي في عشية وضحاها. هل تم دفع مبلغ معين للدراحي لكي يقوم بهذا العمل، أم لا يزال هذا المشروع غير ملحق بأي أموال طائلة؟ لا يوجد أي سيولة، بس إنما هناك في ديون متراكمة على فؤاد الدراحي من قبله، هو يستخلصون من حل العمل، لكن فؤاد الدراحي جعله في غير مش عند محمل الجد، ليس في محمل الجد. فكلما قلنا له هذا المشروع ينجز بأسرع وقت قال تأخروا، فإن الشخص يقرب إلينا، لم يدفع مبلغ المال. طيب الأخ، هل هذه بيئة السعودي بغير يمني؟ هذه